السلام عليكم، اهلا بكم في قناة منوعات جيمس الشاملة. اليوم جبت لكم فيديو جديد كيشرح طريقة وكيفية علاج الكحة والتهاب الحلق والسعال بالنسبة للناس الكبار او الدراري الصغار. جبت المكونات اللي هي بسيطة بزاف، اللي موجودة في اي مطبخ مغربي. كتشوفوا عندنا العسل اللي هو عسل طبيعي، كما بغى يكون ليمون او العسل ديال الصدر او العسل ديال الازير. المهم يكون عسل طبيعي. كيف كنعرفوا الوصفات ديال العسل كتكون ناجحه باذن الله وفعاله، حيت العسل مادام انه حر يعني الوصفات كتكون عندها نتيجه ايجابيه. عندنا البصل، كيف كتشوفوا هذه بصله مشويه، وهذه هي المفتاح ان البصله تكون مشويه. وعندنا نصف كاس ديال الماء. هاد البصله مشويه، كيف كنعرفوا ان البصل عنده واحد المذاق اللي كيكون لاذغ، يعني حار. والبصل كيف كنعرفوا بانه غني بالاملاح المعدنيه اللي كتعمل على تحفيز الجهاز المناعتي من اجل مواجهه الفيروسات ديال الشتاء. وكيف كنعرفوا كذلك ان البصل فيه مركبات كثيره مثل الكبريتين، ثيوسولفينات وسيستيرين. وهذه المركبات هي اللي كتعطي للبصل ديك النكهه الحاره اللي فيه، يعني هي اللي كتخلينا نبكيو فاش كنقطعوها. واللي اهم مهم بزاف في البصل هو المركب ديال الكريستين، هو اللي مضاد الاكسده. وهو هذا المركب هو اللي كيساعد الجسم على محاربه اي جسم خارجي. بلا ما نطول عليكم، اذا نبداو في تحضير العلاج. اول حاجه كنقطعوا هذه البصله هذه، كنحيدوا ليها هذيك القشره الفوقانيه اللي مشويه. من بعد كنقسموها جيدا، حيت هذه غادي نديروها في المونينيكس. كنجيبو مولينيكس كنخويو فيها هاد البصله اللي قطعنا. من بعد كنخويو نصف كاس من الماء، كنغلقو المونينيكس. غادي نطحنو هاد نصف بصله ونرجعو باش نتبع معكم بقيه الوصفه. من بعد ما طحنا ديك المونينيكس، طحنا داك ورجعنا لكم من بعد ما طحنا البصله. كيف كتشوفوا كيف ولات، طريقه سهله جدا. كنصبوها في الصفايه وكنحاولوا نصفيو هاد البصله اللي طحنا باش نحصلو غير على الماء ديالها. طحنوها جيدا. كنستمروا على البصله كامله باش نحصلوا على مركز ديال البصل. وصفة مجربة، وإن شاء الله في ظرف يومين أو 3 أيام
طيب يجي الشفاء ان شاء الله. غير جربوها ما غاديش تندموا. اذا من بعد ما صفينا البصله كامله، ها كيفاش كتجي الماء ديالها، غادي نصبو عليها العسل 2 معالق اللي عندنا، ممكن في الاول غادي تجيكم حارة، لكن راها وصفة مجربة، وصفة فعالة للبرد، سواء للدراري الصغار او الدراري الكبار. اذا هاد الوصفة ديالنا حصلنا عليها بهاد الطريقة، كنديروها في الثلاجة باش ما يضربهاش الريح، ونعطيو الدراري الصغار او الدراري الكبار 3 المعالق في النهار. وخاصة بالليل خاصو الانسان فاش ياخذ هاد الوصفة ينعس ويتغطى مزيان باش يعرق، حيت هي كتعرق شوية. وبالشفاء ان شاء الله، نتلاقى معكم في وصفة اخرى ان شاء الله. كان معكم قناة وصفات جيمس.